عليك زي طماعة. كنتي فيه تبيعي بيعي وحدك بيعي. أنا ما لويت الغدار ولا كنت مفكر. أنا ما لويت الغدار ولا كنت مفكر. حيرانة ما تنفع تندامة. قلتي ليه يا احلى هالمره سامحني غلطة انا في سيد. I love you so much. كونوا سعيد. Peace peace like غلطة انا. السلام عليكم، معكم عيشة راج من مدينة الرباط. التواجد ديالي هنا في كازا مع تضامني ديال سعد المجرد، لأن هذه أقل حاجة نديروها مع خويا سعد، هو يستاهل، وأنا متأكدة ببراءته، وإن شاء الله عما قريب غادي نسمعوا على عليه الخبر زوين إن شاء الله، وإن شاء الله يتمائل ويتمائل والدي، وإن شاء الله يرجع معلم وماشي ساهل أكثر وأكثر، وأنا متأكدة. قال لي بالعكس هذا ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى، وقد ما تزاد طوات الجلسه قد ما كيتزاد الحب ديال الناس والتضامن ديال الناس، وكنتمنى من المغاربه كاملين والعالم كامل انسان سعد، لانه بريء وما من هذيك الهضره كامله اللي كنقولوها ما كاينه منها حتى حاجه وزيرو. كنبغي بزاف يعني جاو قد البحر، البحر ما عنده حد. نقول لي ربي معاك اخويا سعد، وكنتمنى نشوفك عما قارب ان شاء الله، وعلاش لا علاش لا يجمعني معاك شي عام ان شاء الله، وان شاء الله ربي يوفقك، والله يكون معاك خالتي نزا، والله يكون معاك عمي بشير، والله يكون مع جميع الفان ديالو اللي كيبغيو داخل الوطن وخارج الوطن، وتتمنى من المغاربه ديما يساندوا سعد في السراء والضراء ان شاء الله.